السلام عليكم، ان شاء الله لاباس. هذا ثاني فيديو لينا على قناة تعلم الصيد. هايليك انا هبطنا البحر، شوفوا مكان مناسب كما يقولوا الصيد ولا نريحوا فيه. واش قالوا ريحوا لنا؟ هايليك طاسة مليحة نريحوا فيها ان شاء الله. لا ان شاء الله كان كشف يكون اليوم. باش نصيدوا اليوم اليوم رابط، ترى ما نصيدوش واش بكا اليوم. معليش تتبعونا ان شاء الله وراح نوريكم التقنية تاع المونتاج تاع لربط اخونا اسامة. هيا من بعد وجنا السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم انا ركبنا البلون ديالنا هاوليك، ماناش حنصيدو اليوم بالشبكة، راح نصيدو بالراموس بالشوفرات. هاي ليك جبنا شينا سناره واجدين 14 هاي ليك، هاي باينه 14 راك تشوف رضوى نشوف صح واجدين ما تعيا ما والو. هاي 14 هاي كفايه جد يا ربي جو واجدين. ها شحال فيها بوحده بطاطا؟ هادي تتباع بالدينار الجزائري هنا 30 دينار جزائري. 30 دينار. وشحال يجوا فيها؟ يجوا فيها 50 سناره. 50 سناره. هاي السناره الاولى شفتوها هكذا، هاي ديك السناره الاولى، هاي السناره الثانيه، السناره الثانيه، واش تصيدوا. هذه السناره الاولى. هاي لي كان هذا اسهل طريقه. ها شوف ربطناها قدناها حاجه خفيفه، نقف العقده الدوزيام ونروح والطريقه تاع البيضه ديالها. هاي الطريقه واش تبان مليح، هاي تبان لكم هكذا. طريقه سهله، هذه اسهل طريقه. هاي في العقدة ديالنا سنقصوها هذه. السنارة الأولى هاي هاي السناره الاولى، السناره الثانيه، هاي ديك السناره الثانيه وين نديرها من الفوق عليها، نديرها فوق عليها كاش نص متر زعما تقريبا 40 سنتيم هكذاك. هاي لقد الدوزي ليش السنارة. هذه أسهل طريقة للإلقاء. هذه السنارة الثانية
السناره الاولى اللي تحت. السناره الاولى وكان الفلون الطعم واش نديرو الطعم؟ شوفرات طعمه شوفرات بالعربية فوسها واش يقولوا له؟ والله ماني عارف واش يقولوا. الجمبري جمبري. اي نعم نقولها. واش يقولوا له هذا؟ الجمبري. سير بهم. هاي طعم عليها. هذه ميتة ماشي حية. باينة. وريكم تركيب طعم في السنارة. قصيتها؟ قصيت الأولى. اسمها ما نديروهاش كاملة الحبة دي كل واحد وكيفه على حسب السنارة ديالو. المهم ثم تغطي السنارة. صحيح. هذه طريقة تركيب الطعم في السنارة. لازم تغطي كاع السنارة ديالك. هاي تغطي كاع السنارة ديالك. السنارة الثانية دوكا واش راح ديرو نتوما؟ نربطو الطعم. لا بخيط ماجيك. نربطوه عليه باش ما يروحلناش الطعم، باش ما نخسروش بزاف الطعم. يعني طريقة سهلة ماشي صعيبة على المبتدئين الصيد. للأسف الشديد حصيلة اليوم إخواني أخواتي المشاهدين لم نستطع أن نصطاد شيء.